أنا موافقة على كل شروطك، أنا ما بدي غير تترك لي ابني. هي انتهينا منها، بس أنا بدي ابني يربى مثل ما بدي. أمرك. وما بدي إياكي تطلعي مع حدا، وما حدا بيلمس ظفرك، وما بتتجوزي. عشرت ما برجع على البيت لحتى أولد. موافق، ومصروفك ومصروف ابنك بيوصلك كل أول شهر. إذا لزمك شيء حكي. أنا بعجبك ست جوجو. هلأ أعجبتني، أنا بحب القبضايات.